ديك الساعة اكيد ما غاديش تحسي بالفرق. اما الا كنتي جاية على مرض او لا، حتى الله يكون في العوان الناس اللي كيكونوا جايين على خدمه، بزاف د الحاجات الصراحة والله الا الله يكون معاكم والله يعطيكم الصبر، حيت باش تغربي على بلادك وتغربي على عائلتك وعلى صحابك في عز المشاكل، في عز الازمات، كتلقاي راسك بوحدك. واخا راه ربي ديما معانا، ولكن دائما كنحتاجو شي سند، دائما كنحتاجو العائله، دائما كنحتاجو الوالدين يكونوا معانا. والحمد لله على كل حال. داكشي اللي كاين. الحمد لله. حنا 5 شهور، 5 شهور وحنا في فرنسا. ما 5:30 ياك؟ واش ما حسش بالفرحه؟ 6، 6 direct. ها؟ 6 direct. آه لا، ماشي 6، 5. هي هذا. لا، حيت لا، دوك المواضيع لا، شتي نقول لك ما خصوش تعلق. 5 الشهور، 5 الشهور، حيت حنا شهر 6باقيين في السبيطار في كازا وجينا لفرنسا في شهر 7. اي. فبالتالي كتسمى 5 شهور. انا داخل. وتيحسب بالحساب ديال الفيزا. عطيني. الله، ربي كبير، الحمد لله. نجي السبيطار direct سميتو في الرباط. لا، حيت ممنوع اصلا. تقريبا 6 شهور، فعلا تقريبا 6 شهور. لا، الحمد لله على كل حال، حنا من الحامدين الشاكرين، ولو في بعض اللحظات كيغلبوك دموعك، حيت الدموع بالنسبة لي انا تينفس بهم الواحد، لا المراة لا الرجل. الرجل الا بكره ما كيتسماش انه ضعيف، وانما ما عمرنا قنطنا من رحمه الله. وإلا جينا نعاودوا لكم بالتفاصيل دابا اش واقع، راه اقسم بالله العلي الكريم حتى تعجبوا، والله حتى تعجبوا كيفاش حنا معاكم live دابا كيفاش باقيين ضاحكين. وكنهضروا ضاحكين، ولكن داكشي بيد الله. يقين يقين، فاش كيكون يقين. كما قالها هشام، قال لك انا نعيش النهار بنهاري. واش حنا عارفين شكون السابق وشكون اللاحق؟ الله. عارفين انا مثلا هذاك نيت اللي قال لك غتموت يقدر يموت غدا. واه، واش انا عارفين باللي انا اللي بصحتي نقدر انا نسبقو هو؟ عاد تخيلوا معايا اش قال لي فاش قالوا لي الطباب بحال هكاك ودخلت لعندو باش نواسي، صدق هو اللي واساني. باش واساني؟ قال لي: خديجه، ما تقنطيش من رحمه الله، انا ماشي هكا عرفتك، ما تضعفيش. لنفترض انا هاد العلاج علاش جيت لفرنسا نجح ليا وكل شيء داز بخير وعلى خير، يقدر هاد السبيطار هذا اللي جالس فيه لمدة شهور نخرج غير من باب السبيطار باش نرجع لبلادي ندير الله يحفظ شي كسيده ويسالي العمر. الاجل اللي لو وصل راه وصل، بالمرض ولا بلا مرض، راه عمر الموت ما جات بالمرض. داكشي اللي كاين. ما عرفتش كيفاش غنوصل لكم. ديما ديما تكونوا دايرينها. ها والله عندنا واحد اليقين في الله. انا ما يمكنش اذا شي نهار ما نضحكش فيه، ضروري. ما يمكنش ما نضحكوش. ضروري. ولا كيضحكنا اصلا. واه، تخيلوا معايا واخا نبكي الدم تندخل لعند هشام كنموت بالضحك. ضروري خصني، انا تنجلس مع شي واحد ضروري خصني نضحكو. ضروري. وفاش جاو الطبا وهضروا معانا، كلشي مقلق، كلشي تيبكي، كلشي باقي فيه الحال، كلشي مصدوم. تخيلوا معايا حتى من الفرمليات اللي هنا عزاز عليهم هشام، واللي دخلت لعندو كتبغي المهم تتبغي تبدا تبكي. شكون اللي ضحكنا؟ شكون اللي رفع لينا المعنويات ديالنا؟ شكون اللي زاد فكرنا واخا هاد الحاجة ما عمرها غتنسى وما عمرها خاصها تنسى، واخا يجيك اي ابتلاء واي مصيبة من ايتها ناحية، ما عمرنا نساو باللي كل شيء في يد الله. ربي قادر انه يبدل الاقدار من هذا الحال، وحنا من الحامدين الشاكرين، الى احسن الاحوال. شحال تشوف الدعوات الزوينين ديالكم، والله الا وا هشام، تسنى، كتحرك التليفون. تنفرح ياكم هذا وقتكم، تنحرك فيكم الصباح. تيحرك التليفون، تيدير لها بحال هكا. تنبغي نشوف كومنتيرات، ساعات يدوز دغيا. بصح البنات، انا جد ممطئن، جد مطمئنة. مطمئنه. وجد مرتاحه. وقدام هاد الناس كاملين بغيت نقول لك واحد الكلام من القلب. والله وحق الله الا بغيت نقول لك. سمع سمع الحب، سمع الحب. دابا تندوي معاك، شوفوا. هشام فاش عايش. دابا خليني ندوي بجديه. تقولوا لي ما نضحكش. سير سير سير. خليني ندوي بجديه. انا دائما كنقول لك هذا الكلام، ولكن دابا بغيت نقول لك قدام امه لا اله الا الله، انا جد فخورة انني عندي واحد الزوج بحالك. الله. انا بالنسبة لي عندك زوج عظيم. الله يا قلبي. الله. لا دابا سير قلبي تضرب بالجد غادي تسكتي لي. شوف والله، شوف انا جد فخورة انني عندي واحد الزوج عظيم بحالك. اقسم بالله حتى كندوي معك من الاعماق ديال قلبي. فخورة بك قدام الناس، فخورة بك فين ما مشيت انني تزوجت رجل. انا والله الا فخور بك وراضي عليك دنيا واخره. الله يبارك. اقسم بالله يخطيك عليا. رجل، شوف رجل عظيم، رجل عظيم، عظيم بالايمان ديالك، باليقين ديالك، بالصبر ديالك، بالابتسامه اللي ما كتفارقكش، بالطيبوبه ديال قلبك، بهذا القلب اللي ما كيحقدش واخا يوقع اللي بغى يوقع ما كيحقدش. فخورة انني تزوجت. والله الا انت افضل مراة واحسن مراة في حياتي. فخورة انني تزوجت براجل جميل بحالك. فخورة انني كنت زوجه لواحد الشخص اللي عمري في حياتي كلها ما غادي نلقى بحاله. وتندعي الله سبحانه وتعالى انه يجمعني بك شي وليد ولا شي بنيه ان شاء الله. ضروري هذيك غادي يكون ان شاء الله باذن الله. حاسس بي غيكون واحد النهار. شكرا بزاف حيت انت في حياتي. شكرا. لا شكرا لك انت. لا تسنى حتى نكمل حتى تجي نوبتك. شكرا بزاف بزاف حيت عليتي مقامي قدام الله. مقامي فيها تحشم. لا ما كاينش حتى تحشم. لا دابا انا مقصدره. شكرا لك حيت عليتي مقامي قدام الله سبحانه وتعالى، حيت ديما كترضى عليا دائما 24 ساعة على 24 ساعة وانا كنسمع راضي عليك خديجة دنيا واخره. هاد الحاجة محيده بزاف ديال الحمل من فوق كتافي. وشكرا حيت عليتي مقامي قدام هاد الناس هادو، وخليتي صورتي وخليتي سميتي كانني ديك الجملة اللي تيقول شوف بنت فلان، خليتي والدي يفتخروا بيا، خليتي اصدقائي يفتخروا بيا، خليتي المغرب كامل يفتخر بيا. شكرا حيت انت في حياتي. شكرا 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 لك انت والله. شكرا حيت انت في حياتي. انت اللي كون ما كنتيش راه كاين الله سبحانه وتعالى ما كنتش غنوصل. وانا مالي. ليلى كتبكي. شوفوا انا حلفت بالله ما نبكيش، انا ما بغيتش نبكي والله. ما كنتش غنوصل لهاد المرحلة هادي كون ما معاياش خديجة. الحمد لله على كل حال. قال لك ولا تقنطوا من رحمه الله. يعني على انا شوفوا عارف باش شوفوا الخوت فاش عايش انا وبغيتوني ما نبراش اقولوا لي. تسمعي هاد الهضرة مرة واحدة في الشهر راك بخير. الله يحفظكم. امين يا ربي امين. دابا غنكون انا طلعت لك راسك، ياك غنكون طلعت لك في راسك. لا تقول لا يرضى هي في راسي. دوي طلعت لك في راسك والله الا بحال تزوج فيك البارح تتشوفني هكا كنشوفك انا ديما اقسم بالله. والله الا الخوت لك كنشوفها بحال تزوج فيها البارح. هشام زدتي فيه، هادي زدتي فيه. ما تشوفينيش تيكو؟ لا كنشوف. لا كنشوفك والله الا وصفتي احساسي. حتى انا حاسه بحال تعرفت عليك غير البارح. للاشارة البنات شوفوا راه المعرفة من 2018، من 2018 شهر 8 28 فيه فاش تزوجنا. ايوا بسم الله. شنو؟ ايوا انا تحرجني بحال قلت الدريه ما تنبقاش كاع نعرف اش نقول. صافي يلا صافي انا عارفه الاحاسيس. يلا تسرحتنا الهضرة شوية. انا عارفه باش تتحس من جهتي بلا ما تقول. لا اختي لا بلا ما تقول حاجة بلا ما نقول. قلت لكم الشكوى لغير الله مدله. انتم حاسبينكم خوتنا، وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم دابا ما كيعنيش انني بغيت نشكي بيه عليكم، ما تفهمونيش غلط. غير اللي بغيت نوصل لكم داكشي مناش دزنا قسما بالله العلي الكريم ما يقدرش يتيقوا العقل. ما تقدروش تيقوه ولا يطيح لكم على بالكم، مستحيل. ولكن دائما هذيك الوقفة اللي توقف عليك الطبيب ويقول لك غتموت، هذيك بوحدها هذيك بوحدها. الا كان شي واحد ضعيف يقدر يموت بالخلعه، والله تا غيموت بالخلعه ديك الليلة. بازل انا والو ديك الليلة محيه. ديك الليلة كاع محيه عليهم انا الضحك والنشر. داكشي علاش كلشي بيد الله. اشنو تنقول لهشام البنات؟ اسد، راه هذا الاسد ديالي، السبع ديالي. وتخيلوا معايا دخلت عندنا الفرمليه وشافتنا كنضحكوا وجات قالت لك سمعت الضحكة. راكم عارفين النصارى هنا كيفاش دايرين. والمشكلة فاش بدا قال لي غتموت بدا بدينا كنضحكوا انا وخديجة ويتعجبوا فينا كيفاش هادو كيضحكوا. دابا انا شنو اللي ضحكني؟ انا نشرح لكم دابا انا علاش ضحكت. قلت ليه هشام وصلت نوبتك باش تبدا تسمعها، حيت انا فاش جيت لفرنسا اول كلمة نهار حطتنا الطيارة، هنا في فرنسا، ديك الليلة فاش حطتنا الطيارة، من بعد 3 السوايع دخل هشام في غيبوبة. اول كلمة غادي نسمعها وانا كل امل، 12 ساعة غيبوبة، وانا كل امل انني جيت لواحد البلاد اللي تيقولوا باللي فيها الدواء والدواء اللي ما كاينش كاين هنا. اول كلمة استقبلوني بها الطباء، استعدي راجلك سيموت ويقدر يموت في اي لحظة، سيري جلسي حداه. ما نكذبش عليكم، جاية البلاد غريبة، جاية وانا كل امل ان هشام غادي يولي بخير وعلى خير، وفي ديك الليلة نسمع باللي راه غادي يموت وما عندهم ما يديروا ليه. عاد دابا اللي حل عيني وبخير وهذاك وتيقول لي غتموت يلا. والله الا مشيت جلست حداه، درت القران، بقيت كنهضر معاه وشاده ليه في يديه، دازت 12 ساعة من الفجر وانا جالسة حداه حتى الغد ليه مع 12 ديال الصباح. فاق من الغيبوبه اللي قالت لك الطبيبة انا ما عارفاش امتى غادي يفيق منها، والسيمانه والجوج والشهر والشهرين واش عام واش عامين، ما كيحددوش لك امتى الناس غادي يفيقوا من الغيبوبه، وكتقول لك راه ما غاديش يفيق. جات عندي قالت لي هشام ولا نسمع صوتها ولا نفيق. والله حق الله سمعتك قالت لي هشام ولا نفيق على صوت. حنا كانوا كيقولوا لينا بقاو معاها ما تخليوهاش، وتيعيطوا سمعت صوت خديجة ولا نفيق. الطبيب اللي كان تما كيقول لك صافي. قلت لكم تماك تيقنت اني حتى حاجة ما. واللي ضحكني فاش وقفوا عليه الطباء هي انه هاد الهضرة سمعتها من امتى، العمر بيد الله، كلشي بيد الله، فقط اشنو تنقول انا لهشام؟ تنقول ليه غير ما تخليش الابتسامة تفرق وجهك، راه الابتسامة ديالك هي كلشي. صافي كلشي غيفوت. خليني في قداش حابس ديال الابتسامة نديرها باش زين قال لك ارا نقاد لك، سنا نقاد لك. لا خلي نقاد بحال هكا، نطلع عليك الناموسيه شوية، نطلع عليك راسك شوية. صافي مزيان، واش نطلع بزاف؟ صافي مزيان. خويا الله يبنسك الحريق. اش ابيض الوقت اختي راه الناس. واش عادي كيربي شوف، شي عادي كيربي تشافيك والله الا مشى ليا. واش رديتي البال هاد الوقيته؟ ما يمكنش. سبحان الله شحال ديال المورفين كيدير دابا، كل ساعة كيورك عنده واحد البوطونه كل ساعة. شفتك تفكرتيش المورفين؟ لا بخير دابا ديال اي، وكل عشية كيشدني الوجه بزاف. وعرفتي شنو كيفاش فيكم ديري ليه الله فهمت، خليتيني نرد البال. الله يرزقك عليا الالم والله الا سبحان الله العظيم خليتيني ننتبه لهاد النقطة هادي. سبحان الله العظيم وحق الله الى هاد الوقيته الى الالم ديال هشام مسكين راه ما يمكنش كيفاش كيكون، والدموع وصابر صابر صابر صابر. شوف دابا يلا اجي نتفاهموا انا وياه تسنى. يلا هي كنتي كتفشش عليا. وشوفي شحال من الله يشافيك تما. حاشا واش غير دابا داز 300 الله يشافيك. دابا حاليا وعرفتي فيما توصل في اللحظة هذه في الثانية 300 الله يشافيك. شوف فيما توصل هاد الوقيته صافي دير ال live. وعاوتاني حكا. شوفوا الا رديتو البال الالم يجيني. شوفوا الا رديتو البال لواحد المسالة، تنبغي ندير شي حاجة وتندير ليديا بحال هكا، تتلقاو تيقلب عليا بيديه. ايه ضروري. تخيلوا معايا كيفاش معروفين حنا. كيفاش كنبغي شي تركبوا لي شي كاطي ولا شي حاجة ضروري كنشد لها في ايديها. كيفاش معروفين حنا في هذا السبيطار هنا، راه معروفين حنا الجوج في هذا السبيطار، ماشي زعما بهذا الشيء ديال التليفون، لا معروفين هكاك. معروفة علاقتكم مع بعضياتكم. علاقتنا مع بعضياتنا، حيت هنا مثلا الا دخلت الفرمليه ولا دخل الطبيب خاصك انت تخرجي، خاص المريض يبقى مع الطبيب ديالو او لا الفرمليه اللي بغات تركب ليه شي حاجة بوحدها، خليوها هدايا. معروفة باللي خديجة ما كتفرقش من حدا هشام، تيدير لي بحال هكا. يا وي وما تنحسش بالالم، عاد تلقيتها بحال هكا ما تنحسش بالالم. وحق الله الله يا هشام اقسم بالله تيمشي داك الالم سبحان الله العظيم. الله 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 لا سبحان الله. وفاش كنكون شي بلاصة فيها الالم كتحط لي عليها يدك كتهدن، اقسم بالله اقسم بالله العلي العظيم وما نكذبش، انا قسمت بالله. يلا. كنبقى نقرا الا كيكون فيا الالم كتحط لي ايدي على البلاصة اللي فيها الالم كيمشي الالم، فهمتي؟ كنبقى نقرا القران، كنبقى نحط يدي وتنقول ربي ان زوجي قرة عيني مسه الضر وانت ارحم الراحمين. الله. نقدر نعاودها حتى 1000 مرة على ديك البلاصة اللي فيها الحريق. وكنبقى نقول حتى الدعاء ديال ربي ان زوجي مغلوب بمرضه فانتصر وستنتصر باذن الله ان شاء الله. هاد الادعية ما كيفرقونيش صافي، والحمد لله ربي ما تيخيبنيش. اللهم لك الحمد، الحمد لله، اللهم لك الحمد. صافي عاودتي ليهم؟ عاودت ليهم. تفشيتي صافي، خليهم مرة اخرى ما يسخاوش بينا وقيلا. لا شوف بلا ما قال لك ما يسخاوش بينا وقيلا، بغاهم عاوتاني يقولوا لي بقى. يلاه نمشي ولا صافي؟ عرفتي وما غاديش باقي لفرنسا. غدا ان شاء الله غادي نجيو المغرب. بالنسبة للناس اللي تزادوا دابا، غدا ان شاء الله حنا في المغرب، في الرباط ان شاء الله، في السويطر. وتيحبس صافي، قول لهم وندير معكم شي live ان شاء الله. ان شاء الله من هنا لغدا ان شاء الله راه غنقول لكم welcome to Morocco. شوفوا حقا، اي سبيطار مشينا ليه، اي انعاش مشينا ليها، اي سبيطار داونا ليه، اول حاجة كنديرو خديجة علقي هذاك ال drapeau. اول حاجة كنديروها هي كنعلقوا ال drapeau ديال المغرب. مع كيدخلوا لعندنا كيعرفونا مغاربة، كلشي كيقول بقى شتي. لا واخا، لا هانتوما ما تقلقوش مني. هشام خاصو يمشي يرتاح شوية دابا، 10 و40 دقيقة هذه خاصو يشرب الدواء ديالو ونطفو الدواء وباش صليتي. صليت الحمد لله، باش ينعس ويرتاح، حيت غدا عندنا بزاف ما يدار. غيبدلوا ليه، غيديروا ليه حوايج جداد، غي désinfecter و كاع التيوات اللي فيه، غيديروا ليه تيوات جداد، بحكم انه عندنا 3 السوايع ديال الطريق لبلادنا الحبيبه. وان شاء الله شوفوا بهذا اليقين وبهذه الابتسامة غتبقاو تشوفونا دائما. غير عافاكم ما تنسوش هشام من دعواتكم. انا كل يقين انه الدعوات غتقدر تبدل الاقدار. انا كل يقين انه بالحب اللي عندنا لسيدي ربي انه ما غاديش يخيبنا، غادي ننتصروا على هذا المرض ان شاء الله باذن الله. غادي ننتصروا على هذا المرض، كلشي غيدوز باذن الله بجهد الله والنبي رسول الله، غادي ننتصروا على هذا المرض ان شاء الله. يلا تهلاو لنا في ريوسكم، من القلب تنبغيكم بزاف. شوفوا ساعة الخير ان شاء الله. على خير. واو، والناس اللي كانت تقول لي مشيتي لفرنسا وغبرتي وبزاف د الحاجات، راه زعما ما تقلقوش مني. دازلنا والله هذاك الشيء علاش ما اخر حاجة كنا كنفكروا فيها هي التليفون. اصلا التليفون دابا قابلاني ترى ما عندهاش خاطر بزاف، انا باش قلت لها والله دابا قال لك والو، انا بغيت نفتح live. انا والصراحة فرحت فاش شفتك بخير، فرحت فاش شفت الالم مشى، شفت الحريق مشى، الابتسامة زادت. الله يشافيك شفاء تاما، شفاء لا يغادر سقما. كل شيء بيد الله، حتى حاجة عند الله ما بعيدة. تهلاو لنا في ريوسكم، يلا السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم. صافي يلا بسلامه، مساء الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي الحبيب، ان شاء الله السلام ان شاء الله. ما عرفتيش تسدو، راه هي البطونه الفوق. سير سلامه. السلام عليكم.